السلام عليكم. مرحبا بكم معنا. هذه اول فيديو غادي نديروها في كور ديال الشيمي جينيرال بالنسبه للاس 1. غادي نشوفوا في هذا الكور، غادي نشوفوا لي نوسيون داتوميك، يعني غادي نشوفوا معلومات على لاتوم اي ليزون شيميك او الروابط الكيميائيه. غادي نشوفوا في هذا الموديل غنشوفوا ثلاثه المحاور اللي مهمه. هما الشابتر الاول اللي غادي يكون على لي موديل دو لاتوم، يعني النماذج ديال الذره. ثاني محور غادي يكون على كلاسيفيكاسيون بيريوديك دي زيليمون، يعني التصنيف الدوري ديال العناصر الكيميائيه. اخر محور غادي نشوفوا فيه الموليكول اي ليزون شيميك، يعني مركب الروابط الكيميائيه. دونك نبداو باول شابتر ديال لي موديل دو لاتوم، يعني غنشوفوا النماذج ديال الذره على حساب كل عالم والنموذج اللي كيقدم. نبداو باول موديل اللي هو الموديل ديال دالتون اللي كان تقدم في 1808. Dalton postule que la matière est constituée d'atomes qui sont des particules simples, indivisibles et indestructibles. يعني دالتون كان قال بلي ان الماده هي كتكون من دي اتوم، يعني ذرات اللي هما عباره على دي بارتيكول سامبل، اي جسيمات بسيطه اللي ما يمكنش نقسموها او ندمروها. Diverses sortes d'atomes se différencient par leur masse، وبلي ان لي اتوم او الذرات تنفرقوا بيناتهم من خلال لا ماس ديالهم، اي الكتله ديالهم. Maintenant, chacune correspond à un élément chimique représenté par un symbole. يعني كل ذرة هي عبارة على كتعبر لنا على واحد العنصر كيميائي اللي كنعبروا عليه بواحد السيمبول. فمثلا الهيدروجين كنعبروا عليه ب H، كربون ب C، او الاكسجين ب O. عندنا certains atomes donnant naissance des molécules représentées par une formule qui indique le nombre et la nature des atomes qui la composent. يعني بعض الذرات كيعطيونا دي موليكول، يعني كينتجو لينا مركبات اللي كنعبروا عليهم بواحد الفورمول، يعني واحد التعبير او واحد المعادله اللي كتعطينا لو نومبر، يعني عدد، ولا ناتور وطبيعه ديال الذرات اللي كيكونوا هاد الموليكول. هنا عندنا واحد دو زيكزامبل. عندنا مثلا HNO3 هي موليكول داسيد نيتريك، يعني مركب ديال لاسيد نيتريك. وعندنا C2H2O11 اللي هي الموليكول ديال السكروز. عندنا هاد الموديل ديال دالتون interprète facilement certaines lois، يعني قدروا من هذا الموديل ديال دالتون انهم يخرجوا لنا دي لوا اخرين. مثلا لو ديال conservation de la matière، اي انحفاظ الماده. عندنا لو الثاني هو لو ديال proportion définie، اي النسبه محدده. وعندنا لو الاخراني اللي هو proportion multiple، يعني النسب المتعدده. هذا اللو الاخراني هو اللي ديال دالتون. بالنسبه للو ديال proportion définie ديال بروست، او conservation de la matière ديال
لافوازير. ندوزو النموذج الثاني اللي هو نموذج ديال تومسون. Thomson est à l'origine de la découverte de l'électron en 1997. يعني تومسون هو اللي كان سبب في اكتشاف الإلكترون سنة 1897. سنة 1904 il imagine l'atome comme une sphère remplie d'une substance électriquement positive et forée d'électrons négatifs. يعني شنو هو التصور ديال تومسون كيتصور لنا الاتوم اي الذره بحال واحد سفير، يعني واحد الدائره اللي عامره بواحد سبستون الكتريك اللي موجب وداير عليه دي زيليكترون نيجاتيف. ندوزو دابا النموذج الثالث اللي هو نموذج ديال رادرفورد. في سنة 1911 représentait l'atome comme un sphère planétaire. رادرفورد تخيل لنا قدم لنا الاتوم بحال واحد سيستيم بلانيتير، يعني بحال واحد الكوكب صغير، بحيث ان الاتوم فيها نوايو، اي ان واحد النواة اللي شارجي بوزيتيف، عندها شارج، عندها واحد الشحنة موجبة contenant la majorité de la masse d'atomes. هاد النواة كتمثل لنا اغلبية ديال الكتلة ديال هاد الذرة autour duquel gravitent les électrons. هاد النواة كاينين دايرين بها دي زيليكترون اللي كينجذبوا ليها، اللي حيت هما كتكون عندهم واحد لا شارج نيجاتيف مع هاد لا شارج بوزيتيف ديال النوايو، كيكون واحد التجاذب اللي كيحافظ على هاد المسافة بين النوايو و لي زيليكترون. ندوزو هنا عندنا خدينا الهيدروجين اللي هو l'atome le plus simple حيت فيه إلكترون واحد. l'électron gravite autour du noyau sur un orbite. هاد الإلكترون كيبقى في التجاذب مع النوايو في واحد الاسباس اللي كيتسمى اوربيت. كيدور circuler du rayon R avec une vitesse v. كيدور بواحد على هاد النوايو بواحد الشعاع R بواحد السرعة v. هادشي كينتج عليه دو فورس. لا فورس الاولى اللي كتساوي لنا موان او كاري على 4 بي إبسلون 0 فوا 1/2 فوا المتجهة الموجهة اللي كتمثل لنا لا فورس داتراكسيون، يعني ديال الانجذاب. هذه هي القوة ديال الانجذاب ديال هاد الالكترون للنوايو. وعندنا لا فورس الثانية اللي كتساوي لنا ام فوا في كاري على ار فوا او اللي هي المتجهة الموجهة لهاد لا فورس اللي كتساوي اللي حتى هي كتمثل لنا القوة اللي كتخطهم بعيد على النواة. يعني لا فورس الاولى كتجرو، لا فورس الثانية كتدفعو باش يبقى في توازن، يبقى في واحد ليكيليبر، يبقى الوسط، يبقى دائما بعيد على النواة بواحد الشعاع سميت ار. يعني خاص هاد لي دو فورس يكون المجموع ديالهم كيساوي 0. هادشي اللي غادي نشوفوه هنايا. يعني مجموع ديال هاد لي دو فورس خاصو يكون كيساوي لنا 0. يعني الانرجي توتال غتولي لنا هي
الانرجي كتساوي لينا ناقص او على 8 بي إبسلون 0 فوا 1 على ار. إلا بغينا نحسبو لا فارياسيون دينيرجي كتساوي لينا H فوا سي فوا ار H عامل 1 على ان فينال كاري موان 1 على ان انيسيال كاري. هادو اللي جا درنا عليهم قبيله. عندنا H هي لا كونستانت دو بلانك اللي كتساوي لينا 6.626 فوا 10 لا بويسونس موان 34 جول بار سكوند. وعندنا سي هي لا فيتيس ديال لا لوميير في الفراغ اللي كتساوي لينا 3 في 10 أس 8 متر بار سكوند، يعني متر في كل ثانية. وعندنا ار اش اللي هي لا كونستانت دو بيدبرج بوغ لاتوم ديال الهيدروجين اللي كتساوي لينا 1.0971 فوا 10 أس 7 باغ متر. هاد ان فينال و ان انيسيال هما لي زيطا اللي كتكون فيهم لاتوم، يعني ان الكترون فينال ديال لاتوم يعني و ان انيسيال ان في الحالة بدئية بالنسبة للاتوم اللي كنحسبوا ليها دلتا د الانرجي ديالها.